يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القاهر الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العليم الكبير الحكيم المبين الحكيم الجليل الكريم الرحيم المجيب الواسع الحكيم الودود اللطيف الباعث الشهيد الحق الحكيم القوي المتين الولي الحميد المحيي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواحد الواحد الصمد الولي المبدئ المقدم المؤخر الاول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال الجواد المنتجب العبد الرؤوف مالك الملك الحاكم الإمام المسلم الجامع الغني المانع النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللهم صل على مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك الملائكة والذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون